السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم في قناة موزي وموري كروشيه. إن شاء الله في حلقة النهاردة هنشتغل مع بعض الشنطة الجميلة دي. شكلها جميل جدا زي ما انتوا شايفين، وطريقتها كمان سهلة جدا. إن شاء الله تنفذوها معايا بكل سهولة. أنا اشتغلتها بخيط المكرمية المصري، أخدت مني حوالي 450 جرام. تقدري تنفذيها بأي نوع خيط يكون مناسب مع الإبرة المناسبة ليه، وتشتغلي بنفس الطريقة اللي احنا هنشتغل بيها مع بعض النهاردة. بالنسبة للمقاسات هنشوفها دلوقتي، وهنشوفها كمان من خلال الشرح واحنا شغالين خطوة بخطوة بالتفصيل. تقدري تتحكمي في المقاسات حسب ما انت عايزة، تكبري او تصغري حسب المقاسات اللي انت عايزاها. المقاس من الجنب ده 28 سنتي، ومقاس العرض 36 سنتي. اتمنى ربنا يوفقني والفيديو النهارده يعجبكم وتستفادوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير، وقولوا لي رايكم في التعليقات. ولو لسه اول مره بتشوفوني وحابين تتابعوني، يسعدني اشتراككم في القناه. فاشتركوا وفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكوا اشعار باي فيديو جديد انا بعمله. هسيبكم دلوقتي مع المقاسات والبيانات اللي احنا هنشتغل بيها الشنطه النهارده، وبعد كده نروح على الشرح على طول. انا هشتغل بخيط مكرميه مصري متوسط السمك، وإبرة رقم 5 مليمتر. تقدري تشتغلي بأي نوع خيط يكون مناسب مع الإبرة المناسبة ليه. هشتغل بالثلاث ألوان دول، الكحلي واللبني والأبيض. بس هبدأ معاكم أول 3 سطور بلون مختلف شوية عشان الغرزة تبان معايا في التصوير أوضح. فبخلي الألوان دي على جنب كده، وهشتغل أول 3 سطور باللون ده. أنا هشتغل دايرة قطرها 20 سنتي. الدايرة هشتغلها بغرزة السنبلة أو غرزة الحشو في حرف الفي. هي نفس طريقة غرزة الحشو العادية، بس بتختلف في المكان اللي احنا بنشتغل فيه الغرزة. فهبدأ كده بسم الله، هعمل دايرة سحرية بالطريقة دي كده. بدخل بالإبرة في الدايرة دي وبسحب الخيط وبشتغل غرزة سلسلة. خليكوا فاكرين السلسلة دي هنرجع لها في آخر السطر الأول، وهنقفل فيها السطر بغرزة منزلقة. بعد كده بسلك طرف الخيط القصير ده عشان أقدر أتحكم في الدايرة بتاعتي بسهولة، أضيق وأوسع. وهاخد طرف الخيط معايا تحت الشغل وهشتغل عليه أول سطر في الدايرة عشان أثبت الشغل بتاعي وأنضف الخيط أول بأول. بعد ما ارتفعت سلسلة هشتغل داخل الدايرة أول سطر 6 غرز حشو. غرز حشو عادية خالص، ما بشدش ايدي في أول سطر عشان أعرف أشتغل السطر التاني. معايا لفة على الإبرة، بدخل في الدايرة كده ومعايا طرف الخيط وبسحب الخيط. بقى معايا لفتين، بسحب وبطلع من اللفتين. دي طريقة غرزة الحشو. كده اشتغلت أول غرزة بحط فيها علامة. الغرزة التانية، تلاتة، أربعة، خمسة. بعد ما اشتغلت 5 غرز بقفل الدايرة شوية وبشتغل الغرزة رقم 6. نخلي بالنا، بسحب الخيط بقى معايا لفتين، ما بقفلش الغرزة رقم 6. بقفلها فين؟ بقفلها مع السلسلة اللي قلتلكوا خليكوا فاكرينها، السلسلة اللي انا ارتفعتها قبل اول غرزة حشو. بقفل فيها السطر بغرزة منزلقة مع الغرزة الأخيرة اللي هي رقم 6. معايا لفتين على الإبرة، ما قفلتش الغرزة. بدخل هنا كده في السلسلة اللي قبل أول غرزة حشو اللي فيها العلامة، وبسحب الخيط. وبعد كده بسحبه من اللفتين بتوع آخر غرزة اللي هي رقم 6. بسحب كده من اللفتين وبعمل غرزة منزلقة. كده أنا اشتغلت أول سطر 6 غرز حشو. السطر التاني هبدأ أشتغل غرزة السنبلة أو غرزة الحشو في حرف الفي. نخلي بالنا هنشتغلها ازاي. هعمل تزايد على أول 5 غرز حشو، والغرزة رقم 6 هتفضل معايا فرد لحد ما اخلص شغل في الدايرة. مش هعمل فيها تزايد خالص، التزايد هعمله على ال5 غرز اللي في الأول. بشيل العلامة من أول غرزة
وهبدأ اشتغل تزايد. يعني ايه تزايد؟ يعني بشتغل في الغرزة غرزتين مع بعض. نخلي بالنا هنشتغل غرزة الحشو في حرف الفي ازاي او غرزة السنبلة. لو انا هشتغل غرزة حشو عادية بشتغلها فوق هنا تحت حرف الفي اللي فوق ده، في راس الغرزة من فوق هنا كده. انا مش هشتغل غرزة حشو عادية، هشتغل غرزة السنبلة بشتغلها في قلب الغرزة من قدام في حرف الفي اللي في وش الغرزة من قدام. عندي هنا كده حرف في اهو، دي اول غرزة بتبقى على يسار حرف الفي اللي فوق شوية كده هنا كده. فانا بدخل بالابرة بتاعتي في قلب الغرزة، في قلب او في منتصف حرف الفي ده اللي في الوش، وبطلع من ورا من بين الفتلتين اللي في ظهر الغرزة من ورا. نخلي بالنا في ظهر كل غرزة او في خلف كل غرزة في فتلتين زي رقم 8 او حرف في مقلوب. الغرزة التانية اهي برضو فتلتين، الغرزة التالتة والرابعة وهكذا. لازم ادخل في قلب الغرزة من قدام واطلع من ورا من بين الفتلتين عشان شغلي يبقى مظبوط. فانا دخلت كده في اول غرزة هشتغل فيها 2 مع بعض، 1 وبحط العلامة في اول غرزة ومعاها في نفس المكان بشتغل الغرزة التانية. الغرزة رقم 2 بعمل فيها برضو تزايد 2 مع بعض، بدخل في قلب حرف الفي بطلع من ورا من بين الفتلتين اللي هو رقم 8 المقلوب ده او حرف الفي المقلوب، وبشتغل غرزتين مع بعض. الغرزة التالتة برضو بنفس الطريقة بشتغل فيها 2 مع بعض، بدخل في قلب حرف الفي او في منتصف حرف الفي اللي قدام، حرف الفي اللي فوق اهو ماليش دعوة بيه خالص. بدخل هنا في الفي دي كده وبطلع من ورا من بين الفتلتين وبشتغل 2 مع بعض. الغرزة رقم 4 تزايد، يعني غرزتين في نفس الغرزة. الغرزة رقم 5 برضو بعمل فيها تزايد، ودي اخر غرزة هعمل فيها تزايد. وصلت عند الغرزة رقم 6 وهي اخر غرزة في السطر، مش هعمل فيها تزايد، هتفضل معايا فرد لحد ما اخلص شغل في الدايرة زي ما اتفقنا. بشتغل فيها غرزة واحدة بس، بتبقى تحت شوية كده، بدخل في قلب حرف الفي من قدام ومن ورا كمان بتبقى تحت، يعني فوقيها 3 فتلات، 1 2 3، عكس الغرز التانية بيبقى فوقيها فتلتين 1 2. بتبقى تحت كده وبتبقى ضيقة شوية. بسحب الخيط، نخلي بالنا هنقفل السطر ازاي، ودي هتكون طريقة قفلة السطر في كل السطور اللي هشتغلها. بعد ما سحبت الخيط من اخر غرزة بقى معايا لفتين، ما بقفلش الغرزة، بشيل العلامة من اول غرزة وبدخل تحت اللفة الخلفية منها. عندي اول غرزة اهي حرف الفي، بسيب الامامية اللي قدامي وبدخل في نص حرف الفي كده تحت اللفة الخلفية، معايا لفتين على الابرة، بسحب الخيط، بعد كده بسحبه من اللفتين بتوع اخر غرزة وبعمل منزلقة. كده انا اشتغلت السطر التاني، اشتغلت 11 غرزة. بقفل الدايرة عشان لو بتكتبي معايا نفس العدد. اول سطر اشتغلناه في الدايرة السحرية 6 غرز حشو. السطر التاني عملت التزايد على ال5 اللي في الاول، بقى عندي 10 غرز زائد الغرزة الاخيرة فردية، يبقى كده 11 غرزة. السطر التالت هشتغله برضو تزايد على ال10 غرز اللي في الاول ما عدا الغرزة رقم 11 اللي هي الاخيرة ما بشتغلش فيها تزايد. بدخل على طول في اول غرزة في قلب حرف الفي، وبطلع من ورا من بين الفتلتين وبشتغل تزايد، يعني غرزتين مع بعض. اول غرزة
وبحط العلامة، ومعاها في نفس المكان بشتغل الغرزة التانية. الغرزة التانية برضو بعمل فيها تزايد 2 مع بعض. هكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل لاخر غرزة اللي هي رقم 11، ونشوف هنشتغلها ازاي. بشتغل في كل غرزة غرزتين مع بعض. هكمل لحد اخر السطر وارجع لكم تاني. انا كده وصلت اخر السطر الثالث، اشتغلت تزايد زي ما اتفقنا على ال10 غرز اللي في الاول لحد ما وصلت اخر غرزة اللي هي رقم 11. مش هعمل فيها تزايد، هشتغل فيها غرزة واحدة بس. انا لسه ما اشتغلتهاش لان هكمل معاكم بالالوان الاساسية اللي احنا هنشتغل بيها الدايرة بتاعتنا. زي ما انتم شايفين ده شكل الدايرة، وعندي اخر غرزة اللي هي رقم 11 لسه ما اشتغلتش فيها الغرزة الاخيرة. هجيب بقى اللون الكحلي الاساسي اللي انا هشتغل بيه الدايرة بتاعتي، وهشيل العلامة من هنا، وهبدأ اكمل بالالوان دي. بحط العلامة في اول غرزة عشان هنبدأ نغير الالوان. كده انا اشتغلت السطر الثالث. بشتغل اخر غرزة، بدخل كده في الغرزة الاخيرة وبسحب الخيط. بقى معايا لفتين على الابرة. كده انا اشتغلت 21 غرزة. عدد الغرز في السطر الثالث 21 غرزة. هجيب اللون الجديد عشان نغير الالوان. هشتغل باللون ده كده. هبدأ بيه السطر الرابع. نخلي بالنا هنغير اللون ازاي. انا عندي اخر غرزة معايا على الابرة اهي لفتين ما قفلتهاش. بشيل العلامة من اول غرزة وبدخل في اللفة الخلفية منها وبسحب الخيط الجديد. بعد كده بسحبه من اللفتين بتوع الغرزة الأخيرة اللي هي رقم 21، وبعمل منزلقة بالشكل ده كده. وهبدأ أشتغل السطر الرابع. بشتغله كله من غير تزايد، يعني بشتغل في كل غرزة غرزة واحدة بس. نخلي بالنا من الطريقة اللي أنا هشتغل بيها. في طريقتين، تقدري تشتغلي في أول غرزة على طول، تدخلي في أول غرزة وتشتغلي أول غرزة في السطر باللون الجديد كده، وتكملي الغرزة التانية. بس في مشكلة في الطريقة دي، ان انا بعد ما بوصل اخر السطر وبشتغل اخر غرزة بنفس اللون بلاقي ان الغرزة الاخيرة مرتفعة شوية عن الغرزة الاولى، فبيبقى اللون فيه فرق في الشغل بتاعي، ما بيبقاش السطر متساوي. فانا فكرت في حل المشكلة دي ولقيت ان الطريقة التانية اسهل وشكلها بيبقى احلى. الطريقة التانية بعمل ايه؟ بعد ما سحبت الخيط من الغرزة الاخيرة وقفلت بمنزلقة، بفوت اول غرزة وبدخل في الغرزة التانية على طول. بفوت اول غرزة وبدخل في الغرزة التانية على طول، وبشتغل اول غرزة في السطر رقم 4. اول غرزة اللي انا فوتها دي هرجع لها في اخر السطر وهشتغلها. بعد كده بشتغل في كل غرزة غرزة واحدة بس. هكمل بنفس الطريقة، كل غرزة بشتغل فيها غرزة واحدة بس لحد ما اوصل لاخر السطر الرابع، ونشوف هنقفل السطر ازاي. وصلت كده اخر السطر الرابع. نخلي بالنا هنقفل السطر ازاي. لسه عندي اخر غرزة ما اشتغلتهاش اللي هي الغرزة الاخيرة في السطر الثالث. بدخل كده وبسحب الخيط وبشتغلها غرزة عادية خالص. بعد كده بروح على الغرزة الأولى اللي أنا فوتها في السطر الرابع وبشتغل فيها غرزة، بس ما بقفلهاش، بقفلها مع الحلقة الخلفية لأول غرزة أنا بدأت بيها. نخلي بالنا الغرزة اللي أنا فوتها أول غرزة، بدخل كده وبسحب الخيط. بقى معايا لفتين على الإبرة، بدخل في اللفة الخلفية لأول غرزة. عندي حرف الفي أهو، بسيب الأمامية وبدخل في نص حرف الفي تحت اللفة الخلفية زي ما كنت بقفل قبل كده في ال3 سطور اللي قبل كده، وبسحب الخيط وبعمل منزلقة.
زي ما انتوا شايفين اللون متناسق معايا ومتساوي، مفيش اي حاجة خالص، مفيش اي غلطة. كده انا خلصت السطر الرابع. اشتغلت برضو 21 غرزة لاني ما عملتش تزايد، اشتغلت في كل غرزة غرزة واحدة بس. هبدأ السطر الخامس وهعمل فيه تزايد. بشتغل غرزة فردي وغرزة زوجي. يعني ايه فردي؟ يعني بشتغل في الغرزة غرزة واحدة بس. ويعني ايه زوجي؟ يعني تزايد، يعني بشتغل في كل غرزة غرزتين مع بعض. هبدأ على طول السطر الخامس، أول غرزة دي بشتغل فيها غرزة واحدة وبحط فيها العلامة. الغرزة التانية بشتغل فيها غرزتين. كل سطر هعمل فيه تزايد هيزيد عن السطر اللي قبله أو عن التزايد اللي قبله 10 غرز. الغرزة رقم 3 بشتغل فيها غرزة واحدة. الغرزة الرابعة بشتغل فيها غرزتين. هكرر بنفس الطريقة، بشتغل غرزة فردي وغرزة زوجي لحد ما اوصل لآخر السطر الخامس ونشوف عدد الغرز كام غرزة. وصلت آخر السطر الخامس، هشتغل آخر غرزة وأقفل السطر. بدخل في الغرزة الأخيرة، بسحب الخيط بقى معايا لفتين، بشيل العلامة من الغرزة الأولى وبدخل في اللفة الخلفية منها. بقى معايا 3 لفات على الإبرة، بسحب الخيط وبطلع من ال3 لفات مرة واحدة. بقفل السطر بمنزلقة. عدد الغرز في السطر الخامس 31 غرزة. العدد زاد معايا 10 غرز زي ما قلت لكم. هبدأ السطر السادس، بس قبل ما أبدأ هقص الخيط الكحلي ده. طبعا الخيوط الزيادة دي كلها هنضفها بإبرة التنظيف تحت الغرز من ورا في ظهر الشغل. هبدأ السطر السادس وهشتغله كله من غير تزايد، يعني بشتغل في كل غرزة غرزة واحدة بس. بدخل على طول في أول غرزة اللي أنا قفلت فيها بمنزلقة، وبشتغل أول غرزة في السطر السادس وبحط العلامة في أول غرزة. الغرزة التانية، التالتة. بستمر بنفس الطريقة، كل غرزة بشتغل فيها غرزة واحدة بس لحد ما اوصل لآخر السطر السادس. أنا كده وصلت آخر السطر السادس. هشتغل معاكم آخر غرزة عشان هنغير اللون وهنشتغل باللون الأبيض. بدخل في الغرزة الأخيرة وبسحب الخيط، بقى معايا لفتين على الإبرة، بشيل العلامة من أول غرزة وبجيب اللون الأبيض وبسحب اللون الجديد ده من الغرزة الأولى، من اللفة الخلفية للغرزة الأولى. بعد كده بسحبه من اللفتين بتوع الغرزة الأخيرة وبعمل منزلقة. كده أنا خلصت السطر السادس. اشتغلت 31 غرزة، نفس العدد اللي كان معايا في السطر الخامس لأني ما عملتش تزايد. هنبدأ السطر السابع، هشتغل فيه تزايد. بشتغل 2 فردي وواحدة زوجي، يعني أول غرزتين بشتغل في كل غرزة غرزة واحدة بس، والغرزة رقم 3 بشتغل فيها 2 زي ما عملنا في اللون اللي قبل كده، اللون اللبني. بفوت أول غرزة وبدخل في الغرزة التانية على طول وبشتغل أول غرزة في السطر السابع. بفوت أول غرزة، أول غرزة دي اللي أنا سحبت منها الخيط من اللفة الخلفية. أول غرزة دي بفوتها وبدخل في الغرزة التانية وبشتغل أول غرزة في السطر السابع. بشتغل الغرزة التانية فردي برضو. الغرزة رقم 3 بشتغل فيها تزايد، يعني 2 مع بعض. بحط العلامة في أول غرزة هنا. بعد كده بكرر تاني اللي أنا اشتغلته ده، فردي فردي زوجي.
الغرزة دي بعمل فيها غرزة واحدة، اللي بعدها بعمل فيها غرزة واحدة، والغرزة التالتة بعمل فيها 2 مع بعض. هكرر بنفس الطريقة لحد ما اوصل لاخر السطر السابع، بشتغل 2 فردي وواحدة زوجي لحد ما اوصل لاخر السطر. وصلت كده اخر السطر السابع، بشتغل اخر غرزة في اللون اللبني هنا، بشتغل فيها تزايد 2 مع بعض، بعد كده بروح على اول غرزة اللي انا فوتها، اول غرزة في السطر السابع وبشتغلها وبقفل بيها السطر. العلامة كانت هنا في اول غرزة، هنا اول غرزة انا اشتغلتها، الغرزة اللي انا فوتها بدخل فيها وبسحب الخيط، بعد كده بشيل العلامة من اول غرزة وبقفل في اللفة الخلفية منها، بدخل في اللفة الخلفية وبسحب الخيط من ال3 لفات اللي على الإبرة، بعمل منزلقة. كده أنا خلصت السطر السابع، اشتغلت 41 غرزة. بسحب الخيط اللبني كده شوية وبقصه، هبدأ أشتغل السطر الثامن، هشتغله كله من غير تزايد، يعني بشتغل في كل غرزة غرزة واحدة بس. يبقى أنا شغلي زي ما بدأنا في الأول مع بعض، اشتغلت أول 3 سطور. أول سطر في الدايرة السحرية اشتغلت 6 غرز حشو، والسطر التاني عملت فيه كله تزايد، اشتغلت 11 غرزة، والسطر التالت عملت فيه كله تزايد برضو ما عدا الغرزة الفردية الأخيرة كان فيه 21 غرزة. بعد السطر التالت بشتغل سطر من غير تزايد وسطر فيه تزايد، سطر من غير تزايد وسطر فيه تزايد، وبكرر لحد ما اوصل للمقاس اللي انا عايزاه. كده انا هبدأ السطر رقم 8، بشتغله كله من غير تزايد، يعني كل غرزة بشتغل فيها غرزة واحدة بس. بدخل في اول غرزة اللي انا قفلت فيها بمنزلقة، وبشتغل اول غرزة في السطر الثامن وبحط العلامة في اول غرزة. بعد كده بكرر على كل الغرز. هكرر لحد ما اوصل لاخر السطر، بشتغل في كل غرزة غرزة واحدة بس. وصلت اخر السطر الثامن، هشتغل اخر غرزة واقفل السطر، بسحب الخيط بقى معايا لفتين، بشيل العلامة من اول غرزة وبدخل في اللفة الخلفية منها، بقى كده معايا 3 لفات، بسحب الخيط من ال3 لفات وبعمل منزلقة. كده انا خلصت السطر الثامن، اشتغلت 41 غرزة لاني ما عملتش تزايد، هو نفس العدد اللي كان معايا في السطر السابع. هبدأ السطر التاسع هشتغل فيه تزايد، بشتغل 3 فردي وواحدة زوجي، بدخل على طول في اول غرزة وبشتغل 1، بحط العلامة مكانها في اول غرزة. الغرزة التانية بشتغل فيها غرزة واحدة، الغرزة التالتة بشتغل فيها غرزة واحدة، والغرزة رقم 4 بشتغل فيها تزايد، يعني 2 مع بعض. هكرر بنفس الطريقة، بشتغل 3 فردي وواحدة زوجي لحد ما اوصل لاخر السطر التاسع. انا كده وصلت اخر السطر التاسع، هشتغل معاكم اخر غرزة وهنغير اللون. بدخل في الغرزة الاخيرة، بسحب الخيط، بقى معايا لفتين على الابرة، هجيب اللون الكحلي، بشيل العلامة من اول غرزة وبدخل في اللفة الخلفية منها وبسحب الخيط الجديد، وبعد كده بسحبه من اللفتين بتوع الغرزة الأخيرة وبعمل منزلقة. كده أنا خلصت السطر التاسع، اشتغلت 51 غرزة. هقص الخيط الأبيض
وهبدأ السطر العاشر هشتغله كله من غير تزايد، يعني هشتغل في كل غرزة غرزة واحدة بس. بفوت اول غرزة وبدخل في الغرزة التانية على طول، بسيب الغرزة الاولى اللي انا قفلت فيها بمنزلقة وغيرت فيها اللون، الغرزة دي كده، وبدخل في الغرزة التانية وبشتغل اول غرزة باللون الكحلي. بعد كده بكمل على كل الغرز، كل غرزة بشتغل فيها غرزة واحدة. بحط العلامة في اول غرزة انا اشتغلتها، هكمل لحد ما اوصل لاخر السطر العاشر. وصلت كده اخر السطر العاشر، فاضل عندي اخر غرزة في اللون الابيض هشتغلها معاكم. بسحب الخيط وبشتغل غرزة عادية خالص بقفلها كده لوحدها. بعد كده بروح على الغرزة الاولى اللي انا فوتها في السطر العاشر، بشيل العلامة كده وبشتغل اول غرزة اللي انا فوتها، بدخل في اللون الابيض تحت في اول غرزة وبسحب الخيط وبقفل بيها السطر مع الغرزة الأولى اللي أنا بدأت بيها. بدخل في الحلقة الخلفية منها وبسحب الخيط وبطلع من الثلاث لفات، بعمل منزلقة زي ما انتوا شايفين كده، مفيش فرق خالص في اللون بالطريقة اللي احنا بنشتغل بيها. كده أنا خلصت السطر العاشر. عدد الغرز برضو 51 غرزة لأني ما عملتش فيه تزايد. هشتغل السطر رقم 11 وهعمل فيه تزايد. بشتغل التزايد ازاي؟ بشتغل 4 فردي وواحدة زوجي. بشتغل 4 غرز فردي، يعني 4 غرز، في كل غرزة بشتغل غرزة واحدة بس، والغرزة رقم 5 بشتغل فيها 2 مع بعض. بدخل في أول غرزة وبشتغل غرزة واحدة، بحط العلامة في أول غرزة. الغرزة التانية فردي، التالتة فردي، الرابعة فردي، الغرزة رقم 5 بشتغل فيها 2 مع بعض. كل سطر أنا بعمل فيه تزايد بيزيد عن التزايد اللي قبله 10 غرز. بكرر التزايد ده لحد ما اوصل لاخر السطر رقم 11. بشتغل 4 فردي وواحدة زوجي لحد ما اوصل لاخر السطر، ونشوف عدد الغرز كام غرزة. وصلت اخر السطر رقم 11. هشتغل معاكم اخر غرزة. بدخل في الغرزة الاخيرة وبسحب الخيط، بقى معايا لفتين، بشيل العلامة من الغرزة الاولى وبدخل في اللفة الخلفية منها، بقى كده معايا 3 لفات، بسحب الخيط من ال3 لفات وبعمل منزلقة. عدد الغرز في السطر رقم 11 61 غرزة. هشتغل السطر رقم 12، بشتغل كله من غير تزايد، يعني بشتغل في كل غرزة غرزة واحدة بس، هيبقى معايا نفس العدد 61 غرزة. بدخل على طول في أول غرزة اللي أنا قفلت فيها بمنزلقة وبشتغل أول غرزة في السطر رقم 12 وبحط العلامة مكانها. الغرزة التانية غرزة واحدة بس، التالتة، وهكذا هكرر على كل الغرز. بشتغل في كل غرزة غرزة واحدة بس، وهنضف الخيوط الزيادة بإبرة التنظيف في ظهر الشغل من ورا، وبعدين نرجع نكمل مع بعض. أنا وصلت آخر السطر رقم 12 وده هيكون آخر سطر في الدايرة لأن وصلت للمقاس المطلوب وهو 20 سنتي. هشتغل معاكم آخر غرزة ونشوف هنقفل الشغل ازاي. بدخل في الغرزة الأخيرة وبسحب الخيط وبشتغل غرزة عادية خالص، معايا لفتين، بسحب الخيط من اللفتين، ما بقفلش، بنفس الطريقة اللي كنا بنشتغل بيها قبل كده. هنشوف المقاس. 20 سنتي بالظبط.
عدد الغرز في السطر رقم 12 61 غرزة. هقص الخيط بعد كده بسحب الخيط من الغرزة الأخيرة وبفوت أول غرزة في السطر دي كده، بسيبها وبدخل في الغرزة التانية تحت حرف الفي وبسحب الخيط وبرجع أسحبه تاني من نص حرف الفي من الغرزة الأخيرة. كده أنا عملت سلسلة حلت محل الغرزة الأولى اللي أنا فوتها تحت، يعني عدد الغرز معايا 61 غرزة برضو، مفيش غرز زادت خالص. بعد كده هنضف الخيط الزيادة في ظهر الشغل من ورا بعد ما نضفت الخيوط الزيادة بقى الشكل كده. هشتغل كمان دايرة زي دي بالظبط بنفس الطريقة وارجع لكم تاني. انا اشتغلت الدايرة التانية بنفس الطريقة اللي اشتغلنا بيها الدايرة الاولى مع بعض، بقى كده عندي دايرتين زي بعض بالظبط، بس ما قصيتش الخيط وحابة ان انا اكمل شغلي بيه. هشتغل بيه الجوانب بتاعة الشنطة. لو انت عايزة تقصي الخيط بتقصيه زي ما عملنا في الدايرة الاولى، وبتنضفي الخيط في ظهر الشغل من ورا بإبرة التنظيف، وبتوصلي خيط جديد وبتشتغلي الجوانب بتاعة الشنطة. انا حابة ان انا اكمل شغل بنفس الخيط. بعد ما اشتغلت اخر غرزة عادية خالص زي ما اشتغلت اخر غرزة في الدايرة الاولى، بوسع اللفة اللي على الابرة شوية وبسيبها وبدخل في اول غرزة تحت حرف الفي وبسحب الحلقة دي كده وبعديها في وش الشغل من هنا. بعد كده بسحب الخيط وبعمل سلسلة. هبدأ اوصل الدايرتين ببعض، بخلي وش الشغل فوق كده وظهر الشغل لبعضه، وهشتغل عدد من السلاسل. انا هشتغل 19 سلسلة، تقدري تزودي عن كده او تقللي حسب المقاسات اللي انت عايزاها، وهنشوف مقاسهم كام سنتي. مقاسهم 16 سنتي. هوصل الدايرتين ببعض، نخلي بالنا. بجيب الدايرة الأولى كده وبدخل من أي غرزة في الدايرة، بدخل تحت حرف الفي وبخلي ايدي الشمال تحت كده وبسحب الخيط من تحت، بطلع بيه فوق على وش الدايرة، وبعد كده بسحبه من اللفة اللي كانت على الإبرة وبشتغل غرزة منزلقة. كده أنا وصلت الدايرتين ببعض ب19 سلسلة. ال19 سلسلة دول هقسمهم ل3 مجموعات. أول مجموعة أول غرزتين هشتغل عليهم منزلقة، والمجموعة التانية 15 غرزة في النص هشتغل عليهم 15 غرزة حشو، والمجموعة التالتة آخر غرزتين هشتغل عليهم منزلقة. كل الشغل بتاعي في الجوانب بتاعة الشنطة أو في الجناب بتاعة الشنطة هشتغله في الحلقة الخلفية. برتفع سلسلة، نخلي بالنا برتفع في بداية كل سطر سلسلة، بسحب الخيط وبرتفع سلسلة وبشتغل على أول
2 سلسلة بشتغل عليهم غرزتين منزلقة. بدخل كده في اول سلسلة تحت اللفة الخلفية وبسحب الخيط وبسحبه من اللفة اللي على الإبرة. دي اول غرزة منزلقة. دي اول غرزة منزلقة. بروح على السلسلة التانية وبشتغل برضو فيها غرزة منزلقة. بدخل تحت اللفة الخلفية للسلسلة، بسحب الخيط وبسحبه من اللفة اللي على الإبرة. كده انا اشتغلت اول غرزتين منزلقة. بعد كده هشتغل 15 غرزة حشو. وصلت اخر 2 سلسلة هشتغل عليهم غرزتين منزلقة. بعد كده بروح على الغرزة اللي عليها الدور، تاني غرزة، وبدخل من فوق كده وبسحب الخيط من تحت وبعمل منزلقة. كده انا اشتغلت اول سطر. برتفع سلسلة وهشتغل السطر التاني، بلف الشغل وهشتغل برضو في الحلقة الخلفية. بشتغل اول غرزتين منزلقة على اول غرزتين منزلقة، وبشتغل 15 غرزة حشو في النص، واخر غرزتين بشتغلهم منزلقة على اخر غرزتين منزلقة. بدخل هنا في اول غرزة في الحلقة الخلفية، عندي الغرزة بتاعتي اهي، حرف الفي، الامامية اللي قدامي والخلفية اللي ورا. بسيب الامامية وبدخل في نص حرف الفي تحت اللفة الخلفية وبسحب الخيط وبعمل اول غرزة منزلقة في السطر التاني. الغرزة التانية منزلقة بشتغل برضو عليها منزلقة. بعد كده بشتغل 15 غرزة حشو. وصلت اخر غرزتين منزلقة هشتغل عليهم 2 منزلقة. بعد كده بروح على الغرزة التانية، بدخل من فوق كده تحت الغرزة تحت حرف الفي وبسحب الخيط من تحت بطلع بيه لفوق وبسحبه من اللفة اللي على الإبرة، بعمل منزلقة وبلف الشغل وبرتفع سلسلة وهبدأ السطر التالت. أول غرزتين منزلقة هشتغل عليهم منزلقة برضو تحت اللفة الخلفية أو في الحلقة الخلفية. أول غرزة منزلقة، الغرزة التانية منزلقة، بعد كده هشتغل 15 غرزة حشو، وبعدين نرجع نكمل مع بعض ونشتغل آخر غرزتين منزلقة. بعد ما اشتغلت 15 غرزة حشو في الحلقة الخلفية هشتغل آخر غرزتين منزلقة.
بروح على الغرزة اللي عليها الدور وبدخل من فوق كده، والخيط بسحبه من تحت وبعمل منزلقة. بلف الشغل وهشتغل السطر الرابع. برتفع سلسلة وهشتغل بنفس الطريقة. أول غرزتين في السطر بشتغل عليهم منزلقة، وبعدهم بشتغل 15 غرزة حشو، وآخر غرزتين بشتغل عليهم منزلقة. الشغل كله في الحلقة الخلفية زي ما اتفقنا. بدخل في أول غرزة وبشتغل منزلقة. الغرزة التانية، بعد كده هشتغل 15 غرزة حشو في اللفة الخلفية لحد ما اوصل لآخر غرزتين ونرجع نكمل مع بعض. وصلت آخر غرزتين في السطر الرابع هشتغل فيهم منزلقة. بعد كده بعدي الخيط تحت كده وبدخل في الغرزة اللي عليها الدور من فوق، وبسحب الخيط من تحت وبعمل منزلقة. بلف الشغل وهبدأ السطر الخامس. برتفع سلسلة وهشتغل أول غرزتين منزلقة، وبعد كده بشتغل 15 غرزة حشو في اللفة الخلفية، ونرجع نكمل مع بعض ونشتغل آخر غرزتين. وصلت آخر غرزتين في السطر الخامس هشتغل فيهم منزلقة. بدخل في الغرزة اللي عليها الدور وبسحب الخيط من تحت وبعمل منزلقة. برتفع سلسلة وهبدأ السطر السادس. بلف الشغل وهستمر بنفس الطريقة. شكل الغرزة بدأ يبان، شكلها جميل جدا. هستمر بنفس الطريقة لحد ما اخلص الجناب بتاعة الشنطة. بعد ما ارتفعت سلسلة بشتغل أول غرزتين منزلقة و15 غرزة حشو في النص وآخر غرزتين منزلقة. الشغل بتاعي كله هيبقى في اللفة الخلفية أو في الحلقة الخلفية. بوصل الجنب التاني، بدخل في الغرزة اللي عليها الدور وبسحب الخيط وبعمل منزلقة، وبرتفع سلسلة وببدأ السطر اللي بعده، وهكذا لحد ما اوصل للمقاس اللي أنا عايزاه ونرجع نكمل مع بعض. أنا اشتغلت جزء عشان أوضح لكم شكل الشغل أكتر. ده شكل الجناب بتاعة الشنطة، شكلها جميل جدا. كل ما بتشتغلي وبتلفي حوالين الدايرتين هيقفلوا معاكي وهيكونوا الشنطة. فأنا هستمر بنفس الطريقة لحد ما اوصل للجنب التاني هنا عند المقاس اللي أنا عايزاه في الجناب بتاعة الشنطة، وبعدين نرجع نكمل مع بعض. أنا كده خلاص خلصت الجناب بتاعة الشنطة. بقى شكلها زي ما انتوا شايفين كده، شكلها جميل جدا. بدأت من هنا ولفيت على الدايرتين لحد ما وصلت للجنب التاني. لو انتوا فاكرين آخر سطر في الدايرة كان 61 غرزة، اشتغلت الجناب على 49 غرزة وسبت 12 غرزة فوق الفتحة بتاعة الشنطة. هنشوف المقاسات كام سنتي. 36 سنتي بالظبط، ومن الجنب ده 28 سنتي. هعمل ايه بعد كده؟ انا وقفت شغل في الجنب اللي ورا هنا كده. هلف بغرز منزلقة على الفتحة بتاعة الشنطة كلها. ده شكل الشنطة من جوه، واسعة جدا ونضيفة ما فيهاش اي خيوط زيادة. فانا هشتغل غرز منزلقة على الفتحة كلها لحد ما اوصل لنقطة البداية من غير اي ارتفاع. بدخل في اول غرزة تحت حرف ال V في الغرزة كلها، وبسحب الخيط وبشتغل اول غرزة منزلقة. الغرزة التانية،
هكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل عند نقطة البداية. انا كده خلاص وصلت اخر غرزة منزلقة. هقص الخيط وبسحب الخيط من اخر غرزة وبفوت اول غرزة منزلقة انا اشتغلتها وبدخل تحت الغرزة التانية وبرجع اسحب الخيط تاني من اخر غرزة من نص حرف الفي. كده انا قفلت سطر المنزلقة والغرز كلها زي بعضها كأن مفيش قفلة خالص. هنضف الخيط الزيادة جوه الشغل من جوه بإبرة التنظيف. بعد كده هجيب الايد بتاعة الشنطة وهنبدأ نثبتها. هثبتها بإبرة التنظيف لضمت فتلة من نفس الخيط اللي انا اشتغلت بيه، وهثبتها كده تحت. عندي هنا في الجزء ده كده 12 غرزة حشو، هثبتها في 4 غرز في النص بالشكل ده كده. في آخر سطر من الدايرة بسيب غرزة المنزلقة اللي انا اشتغلتها على الوش هنا وبدخل كده بعد 1 2 3 4 وبدخل في الغرزة رقم 5. هنضف الخيوط الزيادة دي جوه الشنطة بإبرة التنظيف في ظهر الشغل من جوه، وهركب الايد التانية كمان هثبتها في الجنب التاني وبعدين نرجع نكمل مع بعض. انا كده خلاص ركبت الايد التانية للشنطة، بقى شكلها زي ما انتوا شايفين شكلها جميل جدا. لو حابة تحط لها بطانة هسيب لكم الفيديو بتاع البطانة في صندوق الوصف تحت الفيديو ده، ولو بصيتوا قدامك على الشاشة من فوق في الشريط الابيض في علامة الاي هتلاقي مكتوب طريقة عمل البطانة، هتضغطي عليها هيدخلك على الفيديو بتاع طريقة عمل البطانة. طريقتها سهلة جدا. لو حابة كمان تحط لها قفل مغناطيس من جوه زي ده كده، بتركبي في الدايرتين من جوه، واحد هنا والتاني في الجنب التاني. لو مش حابة تحط لها قفل خلاص مفيش مشكلة. بكده نكون خلصنا الشنطة بتاعتنا وخلصنا حلقة النهاردة. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم تكونوا استفدتوا منه. لو عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير وقولوا لي رأيكم في التعليقات، وما تنسوش تشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش وتفعلوا الجرس على الكل عشان يوصلكوا اشعار بأي فيديو جديد انا بعمله.
وإن شاء الله نتقابل في الفيديو اللي جاي، وشكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.